أغمض عينيك وكن أعمى في وطن معصوب العينين، ولتفخر أنك مصري يحيا ويموت على الدين، ولتفخر أنك مصري يحيا ليمد الكفين، فافخر ما شئت ولا تنسى كونك والعزة ضدين. العزة أن تبني وطنا لا أن تلهس خلف الدين، فاغمض عينيك وكن أعمى في وطن معصوب العينين. ولتفخر أنك مصري لا يملك غير أذنين، فاسمع ما شئت بلا معنى لا تسأل كيف أو أين، ملعون في زمن الحمقى من يفهم معنى الاثنين، ملعون في زمن الحمقى من يسأل كيف أو أين، فاغمض عينيك وكن أعمى في وطن معصوب العينين. ولتذكر أنك مصري يحيا ويموت لشيئين، يحيا لطعام ونساء ما كان الخلق لهذين، الخلق بناء فكري شتان ما بين الاثنين، الخلق حياة أو موت لا أن تحيا بين البين، فاغمض عينيك وكن أعمى في وطن معصوب العينين. ولتفخر أنك مصري يذكره الدهر بشيئين، بالعلم وبالخلق الأسمى لا بالجهل وقهر الدين، فاغمض عينيك وكن أعمى في وطن معصوب العينين. محمد الغندور.